الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. كان حال السلف في رمضان حال الفرح، فهم يفرحون ببلوغه. لماذا؟ لأنهم يعدون بلوغه نعمة عظمى، فهم يدعون الله 6 أشهر أن يبلغهم رمضان لما يعلمون فيه من الخيرات العظام. الفرح الثاني أنهم يفرحون بفتح أبواب الطاعة، لأنهم يرون أن رمضان ميدان سباق وميدان تنافس يتنافس فيه المتنافسون من صلاة وصيام وقيام وصدقة وعمرة، وهذا هو موسم التنافس. الفرح الثالث أنهم يرون أن رمضان فرحا بالقرآن، لأنهم يرون أن رمضان هو القرآن وأن القرآن هو لرمضان. فمنهم من يختم ل3 ومنهم من يختم ل7 ليالي، فهم يتلذذون بكلام ربهم ويتنافسون في تلاوته. الفرح الرابع أنهم يفرحون بلذة القيام ولذة قيام الليل، فينتظرون التراويح ويأنسون بقيام الليل والتهجد ومناجاة الرب، لأنهم يعلمون أن مفاتيح الخير هي عند رب الأرض والسماء. أيضا يفرحون بالرحمة والمغفرة، لأنهم يعلمون موعود رب الأرض والسماء، فهم يعلمون أن في رمضان تتفتح أبواب الجنة وتغلق أبواب النار وتصفد الشياطين، وفيه باب لا يفتح إلا للصائمين وهو باب الريان، نسأل الله يجعلنا وإياكم منهم. أيضا يفرحون بتربية النفس، لأن رمضان هو مدرسة لتهذيب النفس من كف اللسان عن الغيبة والنميمة، حفظ هذا البصر وحفظ هذا السمع. أيضا يمنعون الجوارح ويمتنعون عما حرم رب الأرض والسماوات. من فرحهم برمضان أنهم يفرحون بخدمة الناس، فهم يشاركونهم في تفطير الصائمين والسؤال عن أحوالهم، وأيضا مراعاة أحوال الفقراء. فهذا هو حال السلف، ويجب أن يكون حالنا مع هؤلاء الأصناف. الفرح الأخير وهو الفرح بتمام هذا الصوم، كما فرحوا ببلوغه يفرحون بتمامه، فيدعون الله 6 أشهر أن يتقبل منهم رمضان. ما أحرانا أن نسير على خطى أولئك الموفقون لنفوز بما فازوا. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم من الصائمين القائمين الموفقين، وأن يحفظنا ويحفظ بلادنا من كل سوء، وصلى الله وسلم على رسوله.